بيتي عشان محتاجه اروح مشوار. مشوار ايه؟ مش هسيبك. لو سمحت يا ادم، انا في حاله ما يعلم بيها الا ربنا ومحتاجه كل واحد. بتبقي لوحدك ليه يا منيسة؟ ايه اللي انت فكرتي فيه حسسك انك تبقي لوحدك؟ ليه؟ محتاجه اقعد مع نفسي، محتاجه افكر وافهم اللي حصل ده حصل ازاي وليه. وتفكري لوحدك ليه؟ وانا رحت فين؟ ما نفكر سوا. واقول لك على حاجه، ما تفكريش اصلا، سيبيني انا اروح اتعامل مع الحيوان ده. لا ما تروحلوش، لو سمحت يا ادم ما تروحلوش. انا ما اضمنش ده ممكن يعمل ايه تاني، انا مش ناقصه مصايب. امال انت عايزاني اعمل ايه يعني يا موناليزا؟ اقعد اتفرج عليه بعد اللي هو عمله ده؟ لا ما تقعدش تتفرج، بس سيبني اهدى وافكر، وبعد كده والله العظيم انا هاخدك من ايدك ونروح له واقول لك اتصرف معايا. ممكن؟ ماشي يا موناليزا، ماشي، انا هعمل لك اللي انت عايزاه، بس اعملي حسابك ان انا مش هستنى كتير، ماشي؟